مازال ما حضرتيش مملحات عاشوره، جي حضري معايا هادو. نحتاجو كيلو ديال الدقيق د الحلويات، شوية ديال الخميره كندوبوها في الماء دافي. بالنسبة للتوابل غنخليهم لكم مكتوبين: 4 د الفرماجات، شوية ديال الحار، معلقه كبيرة ديال la moutarde، كاس ما عامرش ديال الزبدة دايبه، وكاس ما عامرش ديال الزيت. كنرملوا الخليط وكنعجنوه بالماء دافي، وكنضيفوا معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات. كنقسموا العجين على 4 ديال الكرات. الكره الاولى نضيفوا لها الزعتر ومعلقة كبيرة ايضا ديال الزعتر مطحون. الكره الثانية كنضيف لها قزبور مطحون ومعلقة كبيرة ديال التوابل. الكره الثالثة كنضيفوا لها الحار ومعلقة كبيرة ديال البابريكا الحار على حسب اللي بغيتو. الكره الثالثة كنضيفوا لها ايضا الحار وشوية ديال الزعتر والزيتون مطحون. كنضيف لها شوية ديال الدقيق باش كتعاود تجمع ليا الكره. كنشكلوا العجين على شكل طولي وكنوضعوه في اللاطه اللي مدهونه بالزيت، وكندخلوهم للفرن حتى كيشدوا في ريوسهم وكيبردوا، وعاد كنبداو نقطعوهم وكنعاودوا ندخلوهم للفرن باش يتحمروا. هذا هو الشكل النهائي، كيجيو لذاذين ومنسمين. نتمنى انكم تجربوهم وساهلين.